السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه البارتي جديدة من سلسلة ديال الاناليز فينونسيير. دونك في البارتي اللي فات شفنا لي راسيو. كنا بدينا بالبارتي الاولى او الكاتيجوري الاولى ديال لي راسيو اللي هي لي راسيو دو ليكيديتي. دونك شفنا لي راسيو دو ليكيديتي، شفنا كيفاش كيتحسبوا. دونك في هذه البارتي غتكون دو من البارتي ديال لي راسيو. في هذه البارتي غادي نشوفوا لي راسيو دو لا ستركتور فينانسيير دون انتربريز. دونك غادي نشوفوا الكاتيجوري الثانيه ديال لي راسيو. دونك في هاد لي راسيو دو لا ستركتور فينانسيير دونك غادي نشوفوا فيهم لي راسيو d'autonomie financière et le ratio d'endettement. Alors نبداو بلي راسيو d'autonomie financière. Alors les ratios d'autonomie financière هي دونك نشوفوا شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو، نشوفوا لي فورميل دو كالكول، ونشوفوا لي زانتربريتاسيون كيف العاده ديال هاد لي راسيو. لان هاد لي راسيو يعني واحد لي زانديكاتور لي تري امبورطون باش اننا نعرفوا واحد لا سونتي فينانسيير دون انتربريز. يعني غالبيه ديال لي زانفستيسمون لي زانفستيسور لي بانك لي ديريجيون ديال لي زونتربريز يعني كيستعملوا هاد لي راسيو باش يعرفوا واحد لا سيتوياسيون فينانسيير ديال لا سوسيتي ولا ديال لونتربريز. Alors نبداو بالو ratio d'autonomie financière. Donc le ratio d'autonomie financière est un indicateur utilisé en analyse financière pour déterminer le niveau de dépendance d'une entreprise vis-à-vis au financement extérieur, notamment les emprunts. يعني l'autofinancement يعني كنحسبوا هاد لو راسيو هذا باش نشوفوا مدى ديال الاعتماد ديال الانتربريز على التمويل الذاتي، يعني انها تمول راسها براسها بلا ما تحتاج للفينانسمون اكستيريور، يعني بحال مثلا لي كريدي. يعني ونشوفوا واش الانتربريز قادره تمول لي زانفستيسمون ديالها فقط بلي كابيتال بروبر، يعني بلا ما تحتاج لي زومبرانت او لا لي كريدي. Plus ce ratio est élevé, plus une entreprise est indépendante des banques. يعني كل ما كان هذا الراسيو كبير، يعني كل ما حسبنا هذا الراسيو لقيناه كبير، يعني كنقولوا ان الانتربريز عندها واحد الاستقلاليه من لي بانك، يعني كتعتمد على التمويل الذاتي. Plus l'entreprise est indépendante, plus sa marge de manœuvre pour contracter de nouveaux emprunts est large. يعني كل ما كانت الانتربريز مستقله على لي بانك كل ما كانت عندها الفرصه باش انها تاخذ لي كريدي في المستقبل. يعني لي بانك مثلا ملي كيبغيو يكريديو لي كريدي لي زونتربريز يعني كيشدوا هاد لي راسيو هادو كيدرسوهم وكيشوفوا المدى ديال الانتربريز انها تبيي لي ديت. دونك قلنا كل ما كانت الانتربريز مستقله على لي بانك يعني ما كتكريديش بزاف وكتعتمد على لي مويان بروبر ديال لونتربريز، دونك كل ما كانت عندها الفرصه بزاف باش انها تامبرانتي في حاله البوزوان دو فينانسمون. Si l'autonomie financière d'une banque est trop limitée, il ne peut financer ces nouveaux projets par les emprunts bancaires. يعني كل ما كانت l'entreprise يعني محدوده، يعني لانديبوندونس ديال لونتربريز محدوده ولا ليتونومي دونتربريز محدوده. دونك في هذه الحاله لونتربريز اني بلو فينانسي، يعني ما كتقدرش فينانسي لي نوفو بروجي اللي غدير من بعد باغ وما يمكنش ليها تاخذ لي كريدي بانكير. نشوفوا كيفاش كيتحسب هذا الكالكول هذا لوتونومي هذا. دونك il se calcule par division de capitaux propres sur les dettes à long terme. دونك كتحسب بلي ديت سور لو كور تيرم، يعني عنده بزاف ديال لي ميثود. دونك نبداو بهاد لي ميثود هادي. دونك هاد الراسيو هذا دو اتر سوبيريور 1. الا كان هاد الراسيو كبر من واحد دونك cela signifie que les capitaux propres de la santé de la société sont plus importants que les dettes financières. Les capitaux propres couvrent les emprunts. يعني هاد الراسيو هذا الا حسبناه خاصو ضروري يكون كبر على واحد. دونك الا لقينا كبر على واحد دونك كنقولوا ان لونتربريز عندها واحد الاستقلاليه او لا لي كابيتو بروبر ديال لونتربريز وهما كيمثلوا واحد النسبه كبيره على لي ديت ديال لونتربريز.
وإلا لقينا هاد لو راسيو هذا inférieur à 1 donc cela signifie que le capital propre ne couvre pas les dettes contractées. يعني في هاد الحالة أن l'entreprise كتكون غالبا من لي فينانسمون اكستيريور. دونك لي كابيتال بروبر كيمثلوا واحد النسبة قليلة في l'entreprise دونك ما كتعتمدش على لوتونومي فينانسيير. دونك في هاد الحالة كنقولوا أن لا سونتي ديال لا سوسيتي ديال l'entreprise اي دونجي l'entreprise trop endettée يعني عندها المديونية بزاف. وممكن نلقاو واحد الميثود اخرى ديال الكالكول il se calcule aussi par division de capital propre على الفينانسمون بيرمانون. يعني نشوفوا شحال كيمثل الكابيتال بروبر من لي ريسورس ستابل. ce ratio doit être supérieur à 50%. يعني هذا الراسيو هذا الكابيتال بروبر بصيغه اخرى يعني خاصو يمثل 51% ديال الفينانسمون بيرمانون. إلا لقينا هاد الراسيو كبر من 50% donc les dettes représentent moins de moitié de financement permanent, c'est-à-dire les capitaux propres sont très importants que les dettes. يعني ملي كنلقاو واحد الراسيو كبر من 50% كنقولوا ان لي كابيتو بروبر كيمثلوا واحد النسبه يعني كبيره من لي ديت يعني كتعتمد على لي لوطو فينانسيير. وإلا لقيناه كبر صغر من 50% دونك في هذه الحالة كنقولوا أن لي كابيتو بريزونت موان دو موتي لي ديت سون امبورطون par rapport aux capitaux propres. Donc l'entreprise ne plus fait l'appel aux banques pour financer ses investissements. يعني كنقولوا في هذه الحالة أن l'entreprise عندها المديونية بزاف دونك لي كابيتو بروبر كيمثلوا واحد النسبة قليلة من الفينانسمون بيرمانون. دونك الأغلب لي فينانسمون كاينين لي فينانسمون ديكستيريور. دونك في هذه الحاله ان لونتربريز ما كتقدرش مره اخرى انها دير لابيل باش ان تاخذ لي كريدي باش تفينانسي لي انفستيسمون جداد. عندنا الميثود الاخرى دونك il se calcule par division de capital propre sur le passif. يعني كنشوفوا شحال كيمثل لينا كابيتال بروبر من الباسيف توتال. دونك هذا هو لو راسيو تيب 1 ديال لوتونومي فينانسيير. دونك غادي نشوفوا من بعد لو راسيو ديال لونديتمون. دونك نشوفوا دابا لا راسيو دونديتمون يعني كنحسبوا لونديتمون باش نعرفوا لو نيفو ديال المديونيه ديال لونتربريز. دونك le ratio d'endettement est un indicateur financier qui permet de mesurer le niveau d'endettement d'une entreprise. يعني كنستعملوا هذا الراسيو هذا باش نحددوا المدى ديال او لا المستوى ديال المديونيه ديال لونتربريز. Il est exprimé en pourcentage et on compare les capitaux propres et les dettes de l'entreprise. يعني كيكون غالبا بالبورسنتاج وكيقارن لينا ما بين capitaux propres et les dettes ديال اللي كاينين في l'entreprise. Ce ratio sert à mesurer le niveau de dette d'une entreprise par rapport à ses dettes et de déterminer le niveau de dépendance financière de l'entreprise vis-à-vis des dettes. يعني هذا الراسيو هذا كيمكن لنا باش نقيسو النيفو ديال المديونيه ديال لونتربريز بارابور ا سي زاكتيف وكيحدد لنا لو نيفو ديال ديبوندونس وكتعتمد ايضا على ومدى الاعتماد ديال لونتربريز المالي. دونك كنشوفوا ديبوندونس فينانسيير ديال لونتربريز vis-à-vis à des tiers. Ce ratio est important pour les partenaires de l'entreprise. يعني كيستعملوا لي باترونير ديال لونتربريز باش يعرفوا لا سيتوياسيون financière de l'entreprise où la banque analyse ce ratio pour décider d'accepter une demande de prêt pour savoir si l'entreprise a capacité de s'endetter. يعني كما قلت لكم من قبل ان هذا الراسيو هذا كيستعملوه لي بنك اللي كتبغي دير اللي كتبغي بريتي لي كريدي لي زونتربريز. دونك كتاناليزي هذا لو راسيو هذا باش انها تاخذ واحد القرار ديال انها تقبل داك الدوموند اللي دات لونتربريز او لا ما تقبلش. Donc, je fais une méthode de calcul. Il se calcule par les dettes totales sur le passif. يعني كنحسبوا الديت كنشوفوا شحال كيمثلوا لي ديت من الباسيف. كنشوفوا ايضا الميثود الاخرى دونك كنشوفوا الديت سور كابيتال بروبر يعني كنشوفوا الديت شحال كيمثلوا من الكابيتال بروبر ديال لونتربريز. هذا هو الراسيو ديال لونديتمون. pour interpréter ce ratio باش نانتربريتيو هذا الراسيو هذا un ratio faible يعني ضعيف. هذا الراسيو لونديتمون لقيناه faible cela signifie que l'entreprise est dans une bonne santé financière. Les entreprises qui sont en cette situation peuvent emprunter facilement en cas de besoin de financement.
يعني ملي كنحسبوا واحد الغاسيو دونديتمون كنلقاوه صغير جدا. دونك كنقولوا ان واحد لونتربريز هي في واحد لا سونتي فينونسيير، واحد بون سونتي فينونسيير، يعني في واحد الحاله الماليه جيده، وكتقدر انها تامبرانتي لي كريدي في لوكا ديال لو بوزوان. وملي كيكون لو راسيو élevé donc signifie que a une dépendance financière importante au financement extérieur. يعني في هذه الحالة عندنا انتربريز كنقولوا عندنا انتربريز عندها واحد المديونية وكتعتمد على الفينانسمون اكستيريور ولا لي فينانسمون اكستيرن وباش انها تمول لي زانفستيسمون ديالها. دونك هادو هما لي راسيو ديال لا ستركتور فينانسيير دو لونتربريز. دونك شفنا لوتونومي فينانسيير اي لونديتمون. دونك كملنا لا كاتيجوري 2. دونك من بعد غادي نشوفوا لي راسيو دو رونتابيليتي في الفيديو المقبل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.